الفقرة الثانية من ما يفوتك شيء، سهريتنا متواصلة. نذكركم بال page Facebook نتاعنا ما يفوتك شيء l'émission. كالعادة كل نهار ثلاثة نتقابلوا كما قلنا باش نستقبلوا ضيوفنا، وعندنا برشا حاجات على les médias. اليوم ضيفتي الأولى شعرة ولا star، ضيفتي الأولى صوتها يبكي لجنة التحكيم، ضيفتي الأولى جمهورها أكثر من جمهور سونيا مبارك، ضيفتي الأولى هي غادة جريدي. مرحبا بك، ça va؟ bien installée؟ الحمد لله. مرحبا بك غادة، نورتنا. عايشك بيك. مازلت كي جيت من لبنان توا؟ هي عندي جميعتين هكاك. voilà، بعد ما ظهرت في برشا بلايص اخرين، donc جيت بحثنا لهنا. مرحبا بك غادة، نورتنا مرة أخرى. عايشك، ميرسي. Donc وصلت للنهائي في ستار أكاديمي 10، مع شكون الزوايز الاخرين؟ ذكرني بهم. مع محمد شاهين وليا مخول. voilà، ومحمد شاهين هو اللي ربح. مصري. المصري هو اللي ربح. donc الناس الكل يقولوا انك انت كنت ال favorite، فهمتني؟ والناس الكل قالوا غاده هي اللي ربحت ça y est، وحتى التوانسة هنا قالوا ça y est، معناتها كي امورنا واضحة 5-5 كل شيء. خلاص، d'ailleurs خسرت معناتها فارق صغير، معناتها مش فارق كبير. هاي مش كبير. نجم نقولوا. نجم نقولوا. est-ce que معناتها اللي خلات شوية معناتها amertume الحكاية انك معناتها انت بيدك معناتها est-ce que كنت متوقع روحك انك باش تربح ولا معناتها ما بيناتنا؟ ليه، حتى واحد ما يتوقع روحه اللي هو باش يربح راهو. ال public منعك مرتين déjà في وسط ولا في وسط الستار اكاديمي. صحيح. ومن بعد معناتها كي وصلت لل finale مع زوز اللي هو المصري والاخرى ليا هي اسمها؟ ليا. voilà، ليا، ولا اسمها ليا. Est-ce que انت قلت tiens معناتها الزوز اللي معايا هذوما معناتها كلي ماهمش حاجة طياره؟ ليه والله ليه، ايش نقول لك، حاجة هذه راهي ضربه حظ راهو وزهر. معناتها انت تقول وانت معناتها تقول روحك وصلت لل finale بالزهر؟ لا، normalement. نحكي لك على ال finale انا. اي، ال finale تحس انت زهر، معناتها فما خاطر bien sûr. معناتها فما تصويت معناتها اللي هو يحكم، خاطر اكثر من انه بالقدرات الصوتية بتاع العباد. اكيد، التصويت هو اللي يحكم. voilà، الغنيات اللي غنيتهم انت في ال finale، est-ce que معناتها اللي كان عندهم تاثير على التصويت في ال finale ولا لا؟ Est-ce que معناتها فما حاجة قلت ما حقنيش اخترتها، حقني معناتها اللي خديت؟ انا ما نختارش الغنيات، حتى حد فينا ما يختار الغنيات، هما اللي يختاروا. ما عندكمش الحق تعترضوا؟ لا، ما عندناش الحق. بالحق؟ شنو هي الحكاية ذي؟ هكاك normal معناتها؟ هما يعرفوا اكثر منا شنو هي يصلح بينا. الاساتذة déjà هما اللي يعطيونا الغنيات، هما يعرفوا اكثر يعني. هما يعرفوا اكثر، donc انتم ما عندكمش حق حتى تقترحوا معناتها غنية؟ ليه، نجموا نقترحوا. انا فما غنيات اقترحتهم انا مثلا، هما لبيوا لي اقتراحاتي. اما مش ديما، كاللي مثلا تجيك تقول لك هذايا نتاعك c'est نتاعك، يعني ما تقوليش شو نبدلها لك. وما فماش غنية ما بالك قلت لا هذه ما نغنيهاش؟ ما جابولكش معناتها بوس الواوا ولا حاجة قلت لا؟ لا لا. الغنية هذه ما نغنيهاش؟ لا. غنيت لهيفا وهبي؟ غنيت مع هيفا. غنيت مع هيفا. ولا نذكر وقتها اسمها اللي كانت بحذانا. ليليا بن شيخه رفضت. بن شيخه، voilà، قالت لي انا ما نغنيش غنية هيفا وهبي وقتها نتذكرها. كيفاه؟ اي، ولا صارت لها مشكله، ما صارت لها مشكلة؟ مشكلة كبيرة وكانت معرضه باش تطرد وقتها من الاكاديمية. اي، لخاطر هي قالت ما نغنيش انا، هكا تحكي هي، je crois que تحكي هي وزميلها، قالت كلمة كيكا تسخاله ما تسمعتش، يا اخي تسمعت. هي فما حاجة ما تسمعش هذيك في وسط الواحد؟ لا، ما فما شيء ما تسمعش. ربي، سؤال خطير، قال الراجل حتى وانتم راقدين معناها les micros يخدموا؟ هاي تحت راسك. Vraiment؟ يعني واحد باش يحلم في الليل باش يهتري. في البيت قداش من، ما نعرفش قداش من ميكروات مركبين، في الفروشات كيف كيف. En cas هكا ما حطيت mute انت ولا سكرت الميكرو نتاعك، هكا. يكبتيوك، voilà، ويحطوا. معناتها سؤال، سامحني، في التواليت فما كاميرا؟ لا. في التواليت فما؟ في التواليت فما كاميرا. اه. معناتها كيف تنجموا تعيشوا تحت؟ اللي فما كاميرا، اما فما بيبين مسكرين. الكاميرا juste على الوجه. كاميرا juste على كيما هكاما في التواليت الداخلية. كي كملت ال prime تاع ال finale، شكون اول واحد كلمته؟ ساعة أنا تليفوني ما حبش يمشي. هاي. راح charge لقيته. أول واحد bien sûr ماما. كلمتها ماما، قلت الو. Ça va، شحوالك، لاباس؟ Voilà. تصيح بالفرحة، تعيط باش تموت. تصيح لي انت خسرت معناتها؟ لا لا، انا وصلت لمرحلة حلوه. فهمتك، يعني معناتها شجعتك حتى الاخر. Bien sûr. حكاو معاك ال jury ومن بعد كملت في ال finale ولا شيء، معناتها بالواحد déjà بالواحد؟ عملنا سواري من بعد، كنا تلمينا فيها الاساتذة يعني les candidats واللي يخدموا في ال CBC، كنا تلمينا عملنا سواري، تعشينا وقعدنا. اي والله هو يصرفوا عليكم وغنينا سيدي. فيهم. خاطر كل عام يقولوا لا ما عادش يصرفوا عليهم برشا و ça va، معناتها مازال. بالعكس، يصرفوا مش normal. فيها ماكله بنينه، soirée ça va. ما كليتش. مش سلطت blanquette واحد. لا لا، ما عندهمش شريك هذا. اي، وكي قعدت معاهم est-ce que فماشي حد معناتها اللي هو حب معناتها اللي ينصحك ب producteur ولا حب معناتها اللي يقول لك يجي معايا ولا معناتها اللي انا نحب؟ هما الكل يحبوني راهو بصراحه و هما واحد منهم صعيب يظهر لي، معناتها ديما ينقد، اي واحد من ال jury. على امير تايمه. Voilà، هذاك. بالعكس، معايا le contraire. Juste معناتها pour le bien نتاعكم هو يقول لك هكا وكا. لا لا، هو يقول الحقيقه، voilà، اللي يشوف فيه قدامه يقولوا. يقول له خايب راك خايب. اي، يقول له مثلا اليوم راك ما عجبتنيش، راك ما عجبتنيش، اما راك تنجم تعمل خير من هكا. فهمتك. كي كملت ال prime donc روحت لتونس ولقيت تبارك الله ترحيب كبير، اللهم صل على النبي. Est-ce que كنت متوقعت الترحيب هذاك ولا لا؟ باش نشوفوا مع بعضنا، نحن كنا غاديك معاك معناتها في الوقت اللي جيت من تونس، نشوفوا مع بعضنا الفيديو ونرجعوا. هي صار رفعت راس بلادها وهي هي تموت على ابتسام وعبد السلام. غادة star، وهي star بالنسبة لنا، هي star، غادة star، غادة star، غادة star، تحية من تونس. شنو هذا؟ شنو هذا؟ نحب نمسها، نحب نمسها. عينة هذا راهو شوية هذا تسمى. بالحق. ممكن ريت. تهرست، قالت لك هلا في المطار. والله. انت كنت تتوقع الحكاية هذه انه باش تبداو هكاك العدد الكبير هذا كامل؟ ومعناتها شنو هي التقريطه البيضاء اللي كنت عملتها على راسك؟ شنو هي؟ التقريطه البيضاء اللي عملتها على راسك. هذيك ماهيش تقريطه، هذيك bandana très à la mode البرا. مش في تونس. مازلت ما وصلتش لتونس. شفت والله. في لبنان معناها. جبت لنا الحضارة معاك. معاك. Général. Ah bon. مش تقريطه هذيك. Bandana، باهي سامحني، انا نصلح غلطي، نصلح غلطي. ما عندوش شعر باش يركز. تعرفهم؟ ما فما حتى واحد من العباد اللي غاديك اللي ريتهم توا في الفيديو، ما تعرف حتى حد فيهم؟ فما des fans جاوني للدار. اي، برشا برشا جاوني للدار، فيهم منهم توا اللي شفتهم. اي، est-ce que معناتها tu arrives à réaliser، معناتها الواحد توا تتاقلم بها الحكايه؟ Est-ce que ولات بديت تتعبك ساعة خاطر كثر ولات برشا تليفونات وبرشا عباد يجيوك للدار وبرشا، est-ce que فما شوية قلق؟ ولا نفرح شكون يجيني للدار، ونفرح كي نلقى عباد تحبني، ونفرح كي نلقى عباد تبكي في التليفون، تكلموا على تليفون ماما، يعني شو نقول لك؟ يبكيو. يبكيو. يبكيو، شو يقولوا؟ انا ما عادش نجم نتكلم. شو يقولوا لك؟ رانا نحبوك، نموت عليك، راك شرفتنا، راك رفعت لنا راسنا، راك انت star، انت اللي خذيتها، ما فما حتى حد خذاها برك انت، برشا برشا. déjà في العالم العربي الكل يسموا فيك شحرورة تونس. معناها قرطاج. هاي. اي، وشحرورة تونس زيدا. برشا اسامي ياسر حلوين. كي خلطت وانت لهنا غاديك في تونس كل شيء، قبل ما تكلي ساعة دوما في ال prime، غزرنا في الفيسبوك نلقاو فما برشا تحامل كبير في ال page تاع الستار اكاديمي، تحامل كبير من الجزائريه. شنو اللي صار في وسط الواحد؟ انا الحقيقة ما تابعتهاش ستار اكاديمي، mais اللي في بالي صارت عندك حكايه، صارت ما بينك انت ومشاركة الجزائريه. صار شيء بيناتنا انا وياها، كان صارت حاجة راهو. ما لا، شنو اللي صار مثلا؟ علاش؟ شنو اللي خلاهم الجزائرية يقولوا معناتها فرحين للمصراوي؟ معناتها نشاو الخلافات نتاعهم مع مصر قبل، ولاو معناتها كلي فرحانين معناتها المصري هذاك. وشنو اللي صار معناتها؟ صارت قبل؟ في الاكاديمي ما صار حتى شيء، و déjà كل شيء en direct يتعدى، حتى شيء ما قاعد يقصوه. لا، ما بالكش في المونتاج خرجوا لانه فما حكاية صارت ما بينك انت وياه. مونتاج؟ فمش مونتاج. ما خرجوش nominés مع بعضكم مثلا؟ حتى مرة ما خرجنا nominés مع بعضنا. ما شنو؟ خاطر الكل، حتى انت كي خرجت بال drapeau نتاع تونس، ونص تونس نص الماروك المغرب، donc الكلهم يقولوا المغرب يحبوها وتزير ليه، فهمت؟ ليه، بالعكس، برشا جزيريه يموتوا عليا، وبرشا جزيريه كلموني في التليفون وقالوا لي رانا معاك ورانا نحبوك. اما فما عباد ما عرفش، déjà تو ما نعرف، انا بصراحة ما حبيتش ندخل نشوف شنو هي الحكاية باش ما نتنرفزش. اما حاجة صغيرة تلقى حاجة تافهه. نحن مغرب عربي، مش على خاطر مثلا ناس صغار ما يعرفوش يتكلموا ولا ما يعرفوش يحكيوا باش نعملوا عداوة بينات بعض، يعني باش نخليوا البلدان الثلاثة يتعاركوا مع بعضهم. اللهم صل على النبي. غاده برجولية حفظوها درسها. اي. ليه ليه. حافظة درسها. حافظه، أي، حافظه. اليوم باش تغني لنا غنايه، شنو هي الغنايه اللي تحب تغني لنا؟ شنو هي الساعة أحسن غنية، أحسن ذكرى تتذكر أنك أنت غنيتها في ستار أكاديمي، اللي أنت vraiment قلت vraiment j'ai touché ال public؟ هما راهم الغنيات الكل حلوين اللي غنيتهم. هاي ياسر دبلوماسية ياسر. نحبهم الكل، حبيتهم الكل، حبيتهم الغنيات كلهم حلوين. شو نغني لك؟ اغنية مثلا les fans نتاعك يحبوها اكثر حاجة في الاغنيات اللي غنيتها انت، اللي غنيتهم انت. عالضيع يما عالضيعة ودني وبلاها البيان، عالضيع يما عالضيعة ودني وبلاها البيان، جينا نبيعك بوش التوت وضيعنا القلب ببيروت، جينا نبيعك بوش التوت وضيعنا القلب ببيروت، يا شماتة شباب الضياع، الضياع يما الضياع يما. يعطيك الصحة غادة. donc قلنا لك باش تغني لنا، غنيت لنا على بيروت، est-ce que عندك حاجة باش تغني تونسي؟ bien sûr عندي تونسي. غني لنا حاجة تونسية ترى. على الله على الله على الله يا أم الغفيف الحمالي، حوزك حلالي، ننسى المضى ونعيش الليالي، ننسى المضى ونعيش الليالي، على الله على الله على الله يا أم العيون الجميلة، كوني خليلة الأيام يا بنت سبحت علينا، والله يا بنت سبحت علينا، من عمري راح سنين طويلة، رقت حوالي والله عالم باللي جرالي، والله عالم باللي جرالي، بالله يا طير تبلغ سلامي لسود عيونه حبيبي ملي. احتكار غرامي شقي خاطر وزاد وحير منامي جروحي هفاها الاجرح ما عادش تلقى دواها على الله على الله. bravo bravo bravo، اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. توا حسب روحك تهرب برشا عباد معناتها حسب. في المطار وقت اللي جيت معناتها parmi الهجوج والمجوج، اللهم صل على النبي، معناتها اللي voilà معناتها ربي كثرهم عليك. اليوم داروا علينا المرة الاخرى كي قلنا كلمة عليك معناتها اللي تحفونا. سمعتها. حاسيل وما نحكي لكش، حاسيل داروا علينا دوره كلبه. توا معناتها نهارتها في المطار فما والدك اللي هو كان غاديكا ونحن حكى معنا وقت في الكاميرا وكل شيء، اللي هو normalement فرح بيك معناتها بالكدا بالكدا، وقال لي انه هو مش en contact معاك. نشوفوا شنو اللي قال لنا في الكاميرا ومن بعد علق عليه. نشوفوا من بعض. تبارك الله انا بيدي تفاجئت، انا فاجئتني غاده كي وصلت للنهائيات، وفاجئني الجمهور الغفير هذا اللي جاها للمطار. vraiment حاجة معناها تفرح برشا وتعطيني reflet، نحس اللي بنتي باش تكون une grande star نهار اخر ان شاء الله. هي شوف، هي ال don هذه راهو ربي ما يعطيهاش لاي انسان، معناها حب الناس اهم شيء. هي محبوبه في كامل القطر العربي بالمشاركة اللي عملتها هذيا، وهي من قبل تخربش تحب تغني وتحب كذا، وانا ما نكذبش عليك معناها كنت معارض شوية نظرا للي صار فيا. انا ما نحبوش يتعاود يصير على بنتي. انا نحب نقول لها غاده راك تقعد ديما بنتي وراني نحبك برشا. صار شوية مشاكل عائلية. صار انفصال على امها، ماهوش معناها ما ياثرش هذا الراه انا برشا. صحيح عارضتها في بداية مرحلتها الفنية، وعارضتها حبا فيها وخوفا عليها، ما عارضتهاش أني عندي عداوة بها أو كذا. راهي تبقى بنتي وراني عشت عمري الكل نحلم بيك وفي عينيا وعمري ما نسيتك، ولكن ظروف وأقدار الله غالب ما نجمش أنا نكون أقوى من الشيء ذا. تعليقك غادة على اللي شفته؟ Sans commentaire. Sans commentaire. En contact انت وبوك بدا؟ اي. ربي يفضله لك، ان شاء الله كل شيء يبدا بخير ان شاء الله. Donc انت كنت لبرا، هذا juste ما رجعت لهنا، عديت نهارين في تونس ومن بعد عاودت رجعت خرجت لبرا. شنو صار؟ معناتها بديت تخدم على روحك déjà ولا شنو الحكاية؟ معناتها قالوا كي urgent و contrat لازم نصحوه ولا شنو صار؟ ليه عندي فرياتي البرا. فرياتي، اللهم صل على النبي. مشيت لتركيا normalement. مشيت لتركيا، مشيت قابلت ابتسام. شكون ابتسام ليه؟ ال candidate المغربية اللي كانت معنا في ستارك. صاحبتي تقدم لنا باش تحطنا في الاطار معناتها. مشيت خلطت عليها لتركيا. عندنا شفت les stars وين نتقابلوا. عندنا برشا حاجات جاونا déjà، قعدنا لازمنا نتقابلوا يعني، وهي سيفت منها طلعت لتركيا. Alors que لازمنا نتقابلوا باش نجمنا رجلنا الامور. ديو انت وياها؟ ان شاء الله جاية، ما نجمش نقول وقتاش. مرة Surprise. غدا ان شاء الله معناتها بالحق نوار تونس شرف تونس. برشا شاركوا في البرامج نتاع المواهب في ستاراك وغيره، برشا candidats هكا تقلقوا معناتها عاشوا خيبه امل كبيرة، قال لك معناتها شهره مؤقتة، عشنا حلم من بعد خرجنا نلقاو واقع مخالف، معناتها ال preuve اللي برشا منهم ماهمش معروفين اليوم على ساحة. تخاف انه معناتها تصير لك هكا معناتها عايشه حلم حلو انت تو، تخاف لا تفيق منه الحلمة هذه؟ اجا نقول لك حاجة، العباد اللي يحكيوا هكايا هما اللي ما خدموش على رواحهم، اللي وقفوا، هم يحبوا الخدمة تجيهم ليديهم. لا، لازمك انت تحرك باش توصل. بالنسبة لي انا ماهيش شهره مؤقتة. ستار اكاديمي برنامج توا ذا عاشر، يعني ذا عاشر موسم. كان جاي حكايته فارغة راهو ما عملش 10 مواسم. OK، فما تلقاه موسم ولا اثنين كان ما نجحش خاطر بال candidat اللي فيه، voilà. اما كل المواسم اللي تعديت تبارك الله مش normal، وكلهم فيهم خرج فيهم زوز ولا ثلاثة من ال programme ضربوا طلعوا خاطر خدموا على رواحهم. voilà. واضح. voilà. donc يا ندرا. كفوف للي ما خدمش على روحه. لا، فما برشا ما يخدموش على رواحهم. فما كان اللي تجيهم، عرفت، يجيوهم يتصدموا من الاول كيفاش العباد تحبهم ومعاهم، يقعدوا يتبلوكيو في بلايصهم، ما عادش ينجموا. يلزم الخدمة. ولا يعملوا contrat وات ب5 سنين يحصروا رواحهم، يقعدوا يتبلوكيو غاديكا. يعني ولا ما يعرفوش عروض. مع شكون يتعاملوا، كيما صار déjà مع نادر جيرات وتاثر بها برشا الحكايه. إيه، ما نعرفش. جاوك عروض مثلا من شركة روتانا، من شركات مختصة في الإنتاجات الفنية، الأغاني الفنية وكل؟ شو، توا عندي عروض، اما من شركة روتانا مازلت ما جاتنيش حتى شيء بصراحه، مش ما نكذبش. يعني عندك عروض. أما فما عندي حاجات ما فما حفلات باش تصير على قريب ان شاء الله، والحفله اللي متعودين يعملوها ديما ستاراك معناها وفات في ال saison 5 مع نادر، هي ما عادش يعملوا كلام. ما عادش باش يعملوا جمله، خاطر أما يعملوا سنة tournée مع يمكن. خاطر صاروا des سنة. accidents قبل، هذاك عليه وفات. اي. سنة يمكن كيما يا يعملوا ال accident. برنامج كيما عملناه ولا يعملوا حاجة جديدة أخرى. يا يعملوا، ديما يعملوا برنامج، مسلسل، اندمول ديما تعمل حاجات كيما هكا. على خاطر كانت تعمل قبل انتاجات نتاع حفلات partout، من بعديك صاروا des accidents، ماتوا عباد في الحفلات وكل شيء من les fans، donc نتصور هذاك علاش. est-ce que فما معناتها عروض تاع انهم باش يكتبوا لك غنايات، معناتها باش تولي عندك غناياتك انت، معناتها فما البوم عندي قاعد يخرج؟ برشا. هاي، اللهم صل على برشا. النبي، اللهم صل على برشا النبي. حاجات. لاله غاده، نورتنا. ميرسي، عايشك. مرحبا بك لنا في ما يفوتك شيء، ان شاء الله نورك، ترجع لنا عايش. معناتها اللي عن قريب إن شاء الله. البومك معناتها نسمعوا لهنا ونغنيوا بقدره الاله. إن شاء الله يا نورتنا رب. ونتقابلوا ان شاء الله توا في الفترة الثالثة من ما يفوتك شيء مع كمال تويتي اللي باش يكون ضيفنا في بلاصة غاده جريدي. à tout à l'heure، à tout à coup.